بطريقتك الخاصة حازم. استمر استاذ. يلا. تمام استاذ. عفس الكلام. نعم. نروح نوديها ونفض منها المشكلة. يلا. شنو رايكم تشتغلون وياي؟ عيف هسه، خلينا نفض من هاي السالفة كاظم. لا ابو مسكت، احنا ما نشتغل بالحرام. قوموا خل نروح، قوموا. بما انه انتم اقرب اصدقائي لي، اي. حبيت اطرح عليكم فكرة. رجعنا على هالسالفه. سيف، اريد اوصلك انا حبيبي، اريد اخليك تتطور الى ما تظل بهالفقريات هاي. الحرام ما يدوم، الحرام ما يدوم، الى حرام مدته ما وينتهي. يدوم. ما يدوم. يا قلب زهوره، خلينا نتمتع بهاي الحياة وبعدين الله يا كريم. ربك، شنو هي الله كريم؟ لعبه هي؟ كريم. لا عيني، احنا ما ندوم. مثل ما انت ما حد الك. امشي هسه، بس خلينا نخلص من هاي وبعدين فعلا كاظم. شباب، راح تطبون جوا، تخلصون على الرجال وتطلعون على السريع. انا راح ابقى هنا اراقب المنطقه، خاف كل شيء يصير. تمام؟ تمام. شنو برايك؟ خلص عليه اطلاق نار؟ شباب، احنا بمنطقة شعبية واطلاق نار راح يطلع صوت المنطقة كلها تفزع. دخلوا علي كانه خطار وعندكم معاملة هناك. خلينا نقول خنق، رجال كبير بسرعة يموت. انت محمد تشوف هيك؟ تمام، هيك روح. يلا راغبنا واحنا رايحين. وكل. يلا سيد. السلام عليكم حجينا. عم انتم ايش رايدين؟ تفكوني؟ ايش تردون مني؟ حجي، احنا دزنا استاذ رزاق وجاي ناخذ من خاطرك. وهسه؟ وهسه نريد نعتذر منك. صعب، انا قبلت اعتذاركم وماشي. زين حجي، ما تضيفنا نشرب يمك شوية ماي؟ مية هلا بيكم، تفضلوا. تفضل سيد. تفضل. هذول خاف وراهم شيء.